أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ. كنت أتناول ذكرى حضرة أبي بكر الصديق رضي الله عنه، وبصدده كنت أتحدث عن الحروب التي حدثت بعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم فورا مع المنافقين والمعارضين. وبهذا الخصوص تحدثت عن حرب خالد بن الوليد رضي الله عنه مع مسيلمة الكذاب، فكنت أذكر شجاعة حملة الألوية لأحزاب المسلمين المختلفين. فكما كنت ذكرت أن لواء الأنصار كان عند ثابت بن قيس رضي الله عنه، ولواء المهاجرين عند زيد بن الخطاب. وقال زيد بن الخطاب للناس: أيها الناس، عضوا على أضراسكم واضربوا في عدوكم وامضوا قدما. وقال: والله لا أتكلم حتى يهزمهم الله أو ألقى الله فأكلمه بحجتي، فقتل شهيدا. وورد عن زيد بن الخطاب أنه أخو عمر بن الخطاب لأبيه، وكان زيد أسلم قديما وشهد بدرا وما بعدها، وقد آخى رسول الله صلى الله عليه وسلم بينه وبين معن بن عدي الأنصاري، وقد قتلا جميعا باليمامة شهيدين. وحين رتب خالد رضي الله عنه الجيش في حرب اليمامة، جعل زيد بن الخطاب قائد كتيبة، وقد كانت راية المهاجرين يومئذ بيده، فلم يزل يتقدم بها حتى قتل فسقطت، فأخذها سالم مولى أبي حذيفة. وقد قتل زيد يومئذ مقاتلا مغوارا والساعد الأيمن لمسيلمة يقال له الرجال بن عنفوة. ثم قتل زيدا رجل يقال له أبو مريم الحنفي. وقد أسلم بعد ذلك، وحين قال له ذات يوم سيدنا عمر: إنك قد قتلت أخي، فقال لعمر: يا أمير المؤمنين، إن الله أكرم زيدا بيدي ولم يهني بيده، أي استشهد زيد، ولو كنت قتلت بيده لكنت من الهالكين، ولكن الله تعالى وفقني الآن للإسلام.
اشترك عبد الله بن عمر بن الخطاب أيضا في حرب اليمامة، وحين عاد إلى المدينة قال له عمر وهو في حزن أخيه الشهيد: قد استشهد عمك، فلماذا عدت أنت؟ ولماذا لم تغيب وجهك عني؟ قال عمر: لما بلغه مقتل زيد بن الخطاب سبقني إلى الحسنيين، أسلم قبلي واستشهد قبلي. ذکر پہلے بھی دفعہ بیان ہو چکا ہے کہ مجھ سے پہلے اسلام قبول کیا اور مجھ سے پہلے شہید ہو گئے. وقد ذكرت ذلك من قبل أيضا، حين قتل خالد مالك بن نويرة أنشد أخوه متمم بن نويرة مراثيه في أخيه مالك، لأنه كان يحب أخاه جدا، وكان يظل يبكي على فراقه وينشد أبياتا فيه. مرة لقيه عمر فقرأ مرثيته في أخيه، فقال له عمر: لو كنت أحسن الشعر لقلت في أخي زيد مثل ما قلت في أخيك. قال متمم: لو أن أخي ذهب على ما ذهب عليه أخوك، يعني لو استشهد، ما حزنت عليه. فقال عمر: ما عزاني أحد بأحسن ما عزيتني به. كان عمر يقول: ما هبت الصبا إلا وأنا أجد منها ريح زيد. البداية والنهاية وأسد الغابة. كنت أتحدث عن الحرب. ثبت مسيلمة فدارت رحاهم عليه، فعرف خالد أنها لا تركض إلا بقتل مسيلمة، ولم تحفل بنو حنيفة بمن قتل منهم. ثم برز خالد ودعا إلى البراز ونادى بشعارهم، وكان شعارهم: يا محمدا، فلم يبرز إليه أحد إلا قتله. ودارت رحى المسلمين، ودعا خالد مسيلمة فأجابه، فعرض عليه أشياء مما يشتهي مسيلمة، ولكنه لم يقبل، فركبه خالد وأرهقه، فأدبر وزال أصحابه. وصاح خالد في الناس فركبوهم وقال: دونكم لا تقيلوهم، فركبوهم فكانت هزيمتهم. الكامل في التاريخ. وصبرت الصحابة في هذا الموطن صبرا لم يعهد مثله، ولم يزالوا يتقدمون إلى نحور عدوهم حتى فتح الله عليهم وولى الكفار الأدبار، وأتبعوهم يقتلون في أقفائهم ويضعون السيوف في رقابهم حيث شاءوا، حتى ألجأوهم إلى حديقة الموت. وقد أشار عليهم محكم بن طفيل أحد رؤساء بني حنيفة بدخولها فدخلوها. البداية والنهاية. إنها كانت حديقة كبيرة محاطة بالأسوار. بدأ محكم بن طفيل يقاتل المسلمين الذين كانوا يتعقبونهم، وهذه الحديقة كانت على مقربة من ميدان الحرب، وكانت لمسيلمة، وتدعى حديقة الرحمن، كما كان مسيلمة يدعى رحمن اليمامة، ولكنها بدأت تسمى بحديقة الموت لكثرة من قتل بها من الأعداء.
ودخل فيها مسيلمة الكذاب مع أصحابه، وأدرك عبد الرحمن بن أبي بكر محكم بن الطفيل فرماه بسهم في عنقه وهو يخطب فقتله. وأغلقت بنو حنيفة الحديقة عليهم وأحاط بهم الصحابة. كان المسلمون يبحثون عن مكان للدخول في الحديقة، ولكنها كانت شبه حصن، فلم يجدوا أي مكان للدخول رغم البحث. وأخيرا قال البراء بن مالك الذي كان أخا لأنس بن مالك وقد شهد أحدا والخندق مع رسول الله صلى الله عليه وسلم وكان شجاعا جدا، قال: يا معشر المسلمين، هناك حل واحد، وهو أن ألقوني عليهم في الحديقة وسأفتح الباب من الداخل. ولكن المسلمين لم يقبلوا أن يزهق بطل عظيم مثله روحه بين آلاف الأعداء، فقالوا: لا نفعل. ولكنه أصر على ذلك فقال: والله لتطرحنني عليهم. فاضطر المسلمون أن يلقوه على سوار الحديقة، وحمل الصحابي البراء بن مالك على ظهر ترس على أسنة الرماح حتى يصل إلى سور الحديقة العالي، وانقض كالصاعقة المحرقة من السماء على المرتدين وهم في الحديقة، وعددهم أكثر من 30,000، وفي يديه سيفان يضرب بهما يمنة ويسرة كالإعصار، حتى فتح الباب للمسلمين. وحين رأى البراء بن مالك من على السور عددا كبيرا من الأعداء فتوقف قليلا، ولكنه سمى الله وقفز أمام الباب في الحديقة وتقدم إلى الباب وهو يقاتل الأعداء ويقتلهم، وأخيرا استطاع أن يصل إلى الباب وفتحه. وكان المسلمون في الخارج ينتظرون فتح الباب، وما إن فتح الباب دخلوا الحديقة وبدأوا بقتل الأعداء، فأخذ بنو حنيفة يهربون مقابل المسلمين، ولكنهم ما كانوا يستطيعون الخروج من الحديقة، وبالنتيجة قتل آلاف منهم بأيدي المسلمين. وفي رواية لم يكن البراء بن مالك وحده، بل عدد من المسلمين قفزوا من الجدار وتوجهوا إلى الباب. خلص المسلمون مقاتلين إلى مسيلمة، وإذا هو واقف في ثلمة جدار كأنه جمل أورق، وهو يريد السند، لا يعقل من الغيظ. فتقدم إليه وحشي بن حرب قاتل حمزة في أحد، فرماه بحربته التي قتل بها سيدنا حمزة، فأصابه وخرجت من الجانب الآخر. وسارع إليه أبو دجانة سماك بن خرشة فضربه بالسيف فسقط، فنادت امرأة من القصر: وأمير الوضاءة، قتله العبد الأسود. البداية والنهاية. من قتل مسيلمة الكذاب؟ قال البلاذري: قول بني عامر أن من قبيلتهم خداش بن بشير قتله، وفي رواية قتله عبد الله بن زيد الأنصاري من الخزرج. وقال البعض قتله أبو دجانة. وقال معاوية بن أبي سفيان: أنا قتلته. وعند البعض جميعهم شركاء في قتله، وبحسب بعض الكتب ومنه التاريخ الطبري قتله أنصاري ووحشي معا. ذكر وحشي بن حرب بنفسه واقعة قتل مسيلمة. فلما رجع الناس بعد أن قتلت حمزة في أحد رجعت معهم، فأقمت بمكة حتى فتحها النبي صلى الله عليه وسلم وفشى فيها الإسلام.
ثم خرجت إلى الطائف فأرسلوا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولا فقيل لي إنه لا يهيج الرسل. قال فخرجت معهم حتى قدمت على رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلما رآني قال: أأنت وحشي؟ قلت: نعم. قال: أخبرني بالتفصيل كيف قتلت حمزة؟ فذكرت له الأمر بالتفصيل، فلما أنهيت كلامي قال صلى الله عليه وسلم: فهل تستطيع أن تغيب وجهك عني؟ قال: فخرجت، فلما قبض رسول الله صلى الله عليه وسلم فخرج مسيلمة الكذاب، قلت: لأخرجن إلى مسيلمة لعلي أقتله فأكافئ به حمزة. قال: فخرجت مع الناس فكان من أمره ما كان. قال: فإذا رجل قائم في ثلمة جدار كأنه جمل أورق ثائر الرأس. قال: فرميته بحربتي فأضعها بين ثدييه حتى خرجت من بين كتفيه. قال: ووثب إليه رجل من الأنصار فضربه بالسيف على هامته. قال سليمان بن يسار أنه سمع عبد الله بن عمر يقول: فقالت جارية على ظهر بيت عند قتل مسيلمة: وأمير المؤمنين قتله العبد الأسود. هذه رواية البخاري. يقول وحشي: فربك أعلم أينا قتله، يعني هل قتله الصحابي الأنصاري أم أنا؟ ولكن إذا كنت قتلته فقد قتلت خير الناس، أي حمزة، بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم، وقد قتلت الآن شر الناس أيضا. إن قول النبي صلى الله عليه وسلم لوحشي في رواية صحيح البخاري: هل تستطيع أن تغيب وجهك عني؟ فقد كتب عنه سيد زين العابدين ولي الله شاه: إن التغيير الذي حدث في وحشي يدل على إخلاصه، فقد أراد التكفير عن خطئه بطريقة ما، فقد حقق أمنيته في معركة اليمامة الرهيبة وأوفى بنذره. فكلمات النبي صلى الله عليه وسلم: هل تستطيع أن تغيب وجهك عني؟ تعكس أخلاقا عالية جدا، فقد أبدى صلى الله عليه وسلم رغبته أمام وحشي وطلب منه: إذا كان بوسعك فغيب عني. فلم تكن نبرة صوته توحي أنه أمر، وإنما تنبئ عن كونها التماسا، وهي تدل على الحب والاحترام الذي كان في قلبه صلى الله عليه وسلم لحمزة. كان بإمكان شخص ذي طبع منتقم أن يثلج صدره بالانتقام، لكنه صلى الله عليه وسلم التزم بالعفو، ولم يرد أكثر من ألا يأتي أمامه حتى لا تؤلم قلبه ذكرى استشهاد حمزة. لقد ذكر تفصيل معركة اليمامة في مكان آخر، وورد فيه ذكر شجاعة المسلمين وبسالتهم كالتالي: اقتتل الفريقان اقتتالا شديدا حتى كثرت القتلى والجراح في الفريقين، وكان أول قتيل من المسلمين مالك بن أوس، واستلحم من المسلمين حملة القرآن حتى فنوا إلا قليلا، وهزم كلا الفريقين حتى دخل المسلمون عسكر المشركين والمشركون عسكر المسلمين مرارا، وإذا أجلى المسلمون عن عسكرهم فدخل المشركون وأرادوا حمل مجاعة. تقدم سالم مولى أبي حذيفة فحفر لرجليه حتى بلغ أنصاف ساقيه،
ومعه راية المهاجرين، وحفر ثابت لنفسه مثل ذلك، ثم لزما رايتهما. ولقد كان الناس يتفرقون في كل وجه، وإن سالما وثابتا لقائمان برايتهما، حتى قتل سالم وقتل أبو حذيفة، فوجد رأس أبي حذيفة عند رجلي سالم، ورأس سالم عند رجلي أبي حذيفة. فلما قتل سالم مكثت الراية ساعة لا يرفعها أحد، فأقبل يزيد بن قيس وكان بدريا فحملها حتى قتل رحمه الله، ثم حملها الحكم بن سعيد بن العاص فقاتل دونها نهارا طويلا، ثم قتل رحمه الله. قال وحشي: اقتتلنا قتالا شديدا، فهزموا المسلمين 3 مرات، وكر المسلمون في الرابعة، وثبتت أقدامهم وصبروا لوقع السيوف، واختلفت بينهم وبين بني حليفة السيوف، حتى رأيت شهب النار تخرج من خلالها، وحتى سمعت لها أصواتا كالأجراس. وأنزل الله تعالى علينا نصره، وهزم الله بني حنيفة، وقتل الله مسيلمة. قال: ولقد ضربت بسيفي يومئذ حتى غرى قائمه في كفي من دمائهم. وقال ابن عمر: لقد رأيت عمارا على صخرة قد أشرف يصيح: يا معشر المسلمين، أمن الجنة تفرون؟ أنا عمار بن ياسر، هلموا إلي. يقول الراوي: وأنا أنظر إلى أذنه تذبذب وقد قطعت. وكان أبو خيثمة النجاري يقول: لما انكشف المسلمون يوم اليمامة تنحيت ناحية وكأني أنظر إلى أبي دجانة يومئذ، وهو سماك بن خرشة، وكان معروفا بكنيته أبي دجانة، وهو صحابي غزا مع النبي صلى الله عليه وسلم كل الغزوات. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم أحد وهو يحمل بيده سيفا: من يأخذ هذا السيف بحقه؟ فقال أبو دجانة: أنا، فأعطاه إياه. وورد في بعض الروايات أنه سأل قائلا: وما حقه يا رسول الله؟ قال: حقه ألا تقتل به مسلما وألا تفر به عن كافر. عصب أبو دجانة رأسه بعصابة حمراء كعادته، وجعل يتبختر بين الصفين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنها لمشية يبغضها الله إلا في مثل هذا الموطن. لقد حارب أبو دجانة في ميادين المعركة بشجاعة، وقتل كثيرا من الكفار، وتلقى جراحا كثيرة في الحفاظ على النبي صلى الله عليه وسلم، ولكنه ما ولى ظهره منهزما. على أي حال، ذكر في معركة اليمامة أنه كرت على أبي دجانة طائفة من بني حنيفة. لقد ذكرت آنفا واقعة أبي دجانة مع النبي صلى الله عليه وسلم في عصره، والآن نواصل ذكره في معركة اليمامة. فقد ورد أنه هاجمت عليه طائفة، فما زال يضرب بالسيف أمامه وعن يمينه وعن شماله، فحمل على رجل فصرعه، وما ينبس بكلمة، حتى انفرجوا عنه ونكصوا على أعقابهم، والمسلمون مولون. هرب بنو حنيفة منهزمين، ولاحقهم المسلمون واضطروهم للجوء إلى الحديقة. فلما أغلقوا أبواب الحديقة قال أبو دجانة: ألقوني على الترس حتى أفتح الباب من الداخل. فألقوه حتى وقع في الحديقة وهو يقول: لا ينجيكم منا الفرار. فضاربهم حتى فتح باب الحديقة.
يقول الراوي: دخلنا عليه مقتولا رحمه الله. وقد روي أن البراء بن مالك هو المرمي به في الحديقة، والأول أثبت، والرواية التي تذكر البراء بن مالك فلها تفاصيل أيضا. على أي حال سيتم تناول البقية لاحقا إن شاء الله. أما الآن فإنني أقول لكم أن تدعوا لباكستان، ولا سيما للأحمديين فيها، فإن الأوضاع هناك تسوء بشكل عام، وفي مثل هذه الأوضاع يتوجه المعارضون إلى الأحمديين، والمعارضة هناك تزداد مسبقا، إذ أنهم لم يتورعوا عن نبش قبور الأحمديين القديمة، فإنهم أسوأ أنواع الناس، أخذهم الله أخذ عزيز مقتدر. كذلك أدعو للأحمديين في الجزائر، فإنهم أيضا يتعرضون للمشاكل في هذه الأيام، وأدعو للأحمديين في أفغانستان أيضا أن ينزل الله تعالى فضله على الجميع. الآن أود أن أذكر بعض المرحومين، وبعد الصلاة سأصلي عليهم جنازة الغائب. أولهم السيد نسيم مهدي، الداعية الإسلامي الأحمدي، نجد مولانا السيد أحمد خان نسيم، فقد توفي قبل أيام عن عمر يناهز 69 سنة. إنا لله وإنا إليه راجعون. وكان بفضل الله موصيا، ترك زوجة كان قد اقترن بها بعد وفاة زوجته الأولى، وابنين وابنة من كل واحدة منهما. كان المرحوم قد تخرج من الجامعة الأحمدية في ربوة في عام 1976، وبدأ خدمات في نظارة الإصلاح والإرشاد المحلية، وفي عام 1983 أرسل إلى سويسرا كداعية أحمدي، وخدم الجماعة هناك مدة. وفي عام 1984 عين نائبا لوكيل التبشير، كما خدم الجماعة بصفته قائما مقام وكيل التبشير أيضا عددا من الأشهر. في ديسمبر عام 1984 جاء إلى هنا في لندن، وعمل مدة قصيرة بصفته سكرتيرا خاصا لخليفة المسيح الرابع رحمه الله. وبعد أشهر أرسل من هنا إلى كندا في عام 1985، وخدم الجماعة هناك حتى عام 2008، حيث عمل أولا كداعية أحمدي، ولاحقا بصفته داعية أحمديا مسؤولا في كندا، كما خدم الجماعة في هذه الفترة أميرا للجماعة أيضا في كندا. ومن عام 2009 إلى عام 2016 خدم الجماعة كداعية أحمدي مسؤول في الولايات المتحدة الأمريكية، ثم مرض وعين مرة أخرى في سويسرا، لكنه كتب لي أن الطبيب نصحني ألا أشتغل في أعمال تتطلب الجهود والمسؤولية، فطلب رخصة لمدة غير محددة. فكتبت إليه أنه إذا كان الطبيب نصح بذلك نظرا إلى صحتكم، فعليكم أن تحافظوا على صحتكم وأخبروني بعد التحسن، وسوف نعهد إليكم خدمة معينة. لكن مرضه ظل يتفاقم. كان المرحوم كما أخبرتكم قد أرسل إلى كندا في عام 1985، فاشترى 24 فدانا لمركز الجماعة بيت الإسلام في عام 1986، ثم عمرها. ففي عهده جاء الأحمديون بكثرة إلى كندا واستقروا هناك، فقد ساعدهم المرحوم كثيرا، والآخرون الكثيرون أيضا ممتنون له. طور نظام الإحصاء والتبرعات بحسب الكمبيوتر، وبني مسجدان كبيران في تورنتو وكالغاري، وأقيم مراكز الجماعة في فروع أخرى للجماعة أيضا. وأعتقد أن المسجد في فانكوفر أيضا بني في عهده. أما المسجدان الكبيران في تورنتو وكالغاري فحتما قد بني في عهده.
فتحت في كندا الجامعة الأحمدية بفضل الله تعالى في عام 2003 في عهده، وله جهود كبيرة في إقامة محطة MTA في شمال أمريكا. تقبل الله منه كل هذه الأعمال. تقول زوجته السيدة أمة النصير: لقد وجدت زوجي السيد نسيم مهدي في حياتي العائلية الممتدة على 26 سنة رفيقي في كل ألم وكرب، وكان يحبني ويحترمني كثيرا، وكان أبا حنونا وأخا مخلصا، وكان محبا للبشر ومواسيا لهم ومطيعا للخلافة ومستجيبا لأوامرها، وكان رجلا صالحا متوكلا على الله تماما، وكان يخدم الناس كثيرا ويساعدهم بعفاف، وكان يحبهم، ولم يكن يتجرأ أمامه أحد بالتكلم ضد الجماعة، كما كان مضيافا، وكان عنده اهتماما ملحوظا بالصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. فحين ذهب للعمرة سألته: ما هي الأدعية التي دعوت بها هناك؟ فقال: لقد صليت على النبي صلى الله عليه وسلم فقط. تقول ابنته سعدية مهدي: كان والدي كثير الدعاء، وكلما طلبت منه الدعاء نصحني بالصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، وكان دائما يقول لي: أكثري من الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. فسألته يوما: لماذا تقول لي عند كل طلب صلي على النبي صلى الله عليه وسلم؟ فقال: إن أكبر دعاء هو الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم حصرا، إذا أجيب هذا الدعاء فقد أجيب كل دعاء. تقول السيدة أسماء شريف: كان الأستاذ مهدي زوج أختي، فقد رأيته عن قرب جدا عبر 22 سنة، فوجدته عطوفا جدا ويعامل الناس بكل عناية وحب، وكان يكن لخليفة الوقت عواطف التعظيم الكبير جدا. تقول أخته أنه يوم كان داعية في سويسرا جاءت فتاة سويسرية بايعت لاحقا إلى ربوة بمناسبة الجلسة، وجاءت إلى بيتنا في ربوة قائلة: أريد زيارة والدة الأستاذ نسيم مهدي، إذ كنت أتمنى أن أقابل أما ابنها ذكي جدا، حيث أتقن عدة لغات في مدة قصيرة، ويعمل في أعمال الدعوة دون أي خجل، ويستطيع أن يتكلم حول كل موضوع بكل طلاقة. تقول كنة المرحوم: كان دوما يحدثنا عن أهمية الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم وإجابة الدعوات بفضلها، فقد أخبرنا أنه ذات يوم كان واقفا في الطابور في المطار، فخطر بباله أن مدة صلاحية جواز سفره قد انتهت، وحين تأكد من ذلك بدأ يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم وظل واقفا في الطابور، ثم مرره الموظف هناك دون أن يفحص الجواز. يقول صهره: منذ تزوجت ابنته وجدت منه معاملة الحب والعطف دوما، فكان يحضر لي الشاي ويجلس معي بعد صلاة الفجر ويقرأ علي آية أو قصة من القرآن الكريم ثم يفسرها لي، وبذلك كان يربينا بأسلوب لطيف جدا. تقول ابنته نوال مهدي: لقد لاحظت دوما أنه كان يحب القرآن الكريم كثيرا، وكان عاشقا صادقا للقرآن الكريم، وكان يقول لنا أيضا أن اقرأوا القرآن بتدبر واسعوا للوصول إلى معانيه ومعارفه.
وبذلك سترون مشاهدة قدرة الله تعالى وتستمتعون بقراءته أيضا. كان يداوم على التهجد وكان يطيل في القيام والركوع والسجدة، ولاحظت منه رقة وحرقة في الصلاة. في رمضان كان يولي اهتماما ملحوظا بإلقاء الدروس من القرآن، وكان يبذل الجهود في تحضير الدروس، وعن ذلك كتب الآخرون أيضا، وكان يبين معاني الكلمات الصعبة للقرآن الكريم، ويذكر في بيان ذلك الكلمات المترادفة لكي يفهم الناس بسهولة. يقول السيد لال خان أمير الجماعة في كندا: منذ عام 1987 عملت مدة طويلة مع الأمير السابق للجماعة والداعية المسؤول في كندا، فكان الله تعالى قد وهب له خصالا ومواهب كثيرة وقد وظفها المرحوم لخدمة الجماعة، فكان الله تعالى قد وهب له قدرة خاصة على اتخاذ الأصدقاء والمحافظة على علاقات الصداقة وتوظيفها لصالح الجماعة. فقد أنشأ علاقات شخصية مع عدة رجال من الأقسام في المجتمع الكندي وعرفهم بالجماعة، فكانت عنده كفاءة رائعة في هذا الميدان، فكل من أنشأ معه العلاقة أخلص له ووطد هذه العلاقة، وهم الآخرون حافظوا على هذه العلاقة. فقد أرسل الكثيرون من غير الأحمديين رسائل التعزية عند وفاته. كما وفق الله تعالى المرحوم لاستقبال الأحمديين المهاجرين أشخاصا وعائلات من باكستان وغيرها من البلاد وتوجيههم ومساعدتهم، وكانت علاقته مع أعضاء الهيئة الإدارية كأصدقاء. فقد وفقت لخدمة الجماعة قرابة 20 سنة تحت إمارته، فلم يشعرني قط أنه أميري وأنا أتبعه، بل كانت علاقته معي علاقة الصديق. يقول الدكتور أسلم داود: لقد منح المرحوم نسيم مهدي جائزة Order of Ontario في عام 2009، وهي أكبر جائزة في الولاية تمنح لأي مواطن، وتمنح على إحراز نجاح متميز في أي ميدان وعلى أروع الخدمات. وبعد أن عين في أمريكا حين قابلته ذات مرة في أيام الجلسة، قال لي: بحسب المنصب الذي تشغله اليوم يجب أن تخدم الناس بقدر ما تستطيع، فقدم المساعدة لكل من يأتيك من أفراد الجماعة ولا تطرد أحدهم، وقدم لهم كل مساعدة ممكنة. ونصحني أيضا أن الناس أحيانا لا يصرحون بحاجتهم جيدا، فعليك أن تطلع على أوضاعهم وتقدم لهم مساعدة خفية. فقد رأيت المرحوم في مساعدة المحتاجين دوما، وكان يساعدهم سرا لئلا يواجهوا حرجا. وقال الداعية السيد عبد الشكور: ومن ذكريات المرحوم الراسخة في ذهني نصيحة نصحني بها عندما كنت في السنوات الأولى من دراستي في الجامعة، ربما في السنة الثانية، وهي أنني ذات يوم جئت إلى المسجد لصلاة العصر لابسا الشحاطة، فقال لي المرحوم: على واقف الحياة للدين أن يخرج من البيت جاهزا لأي موقف ومهمة، حتى إذا أمر بشيء خرج لإنجاز تلك المهمة من فوره حيث هو، وليس أن يقول: دعوني أذهب إلى البيت لأجهز نفسي وآتي. يجب أن يكون على الدوام مستعدا لإنجاز المهمات ظاهريا وذهنيا. وقال السيد فرساد قمر الداعية في الولايات المتحدة الأمريكية: خلال الاختبار للالتحاق بالجامعة الأحمدية سألني المرحوم نسيم مهدي: لو أرسلت للدعوة إلى أفريقيا وتعرضت للمعارضة من الناس فبمن تتصل أولا، بأمك أم بحضرة الخليفة؟ فقلت بعد تفكير قليل: بحضرة الخليفة. فقال المرحوم نسيم مهدي: هذا هو الجواب الصحيح، وبناء عليه
أشفع لك بالالتحاق بالجامعة. وقال السيد كرنل ديدار السكرتير المسؤول عن مركز الدعوة: كانت طاعة الخلفاء صفة المرحوم نسيم مهدي البارزة، ومن إنجازاته البارزة إنشاء قرية السلام، وخلفية إنشائها أنه في الأيام التي كانت الجلسة السنوية بكندا تعقد في الميدان المجاور لمسجد بيت السلام، كانت صاحبة الأرض الزراعية المجاورة تشتكي عند انعقاد كل جلسة سنوية أنها تشعر بضيق شديد من ضجيج فعاليات الجلسة، وأنها لا تطيق رائحة مطبخ الجلسة. وبعد فترة قامت الدولة لدى تقسيم الأراضي باعتبار قطعة أرض هذه السيدة أرضا عمرانية، فأصيب المرحوم نسيم مهدي بالقلق، حيث فكر أن صاحبة هذه الأرض كانت وحدها تضايقنا من قبل، أما الآن فسوف نعاني أكثر من ذي قبل، إذ يصبح لهذه الأرض ملاك كثيرون بعد بناء بيوت كثيرة يسكنون فيها. فعرض المرحوم على الإخوة في مناسبة العيد خطة بأن يشتروا هذه الأرض ويبنوا البيوت عليها، فلبى الإخوة نداء المرحوم وأنشئت على تلك الأرض قرية السلام بفضل الله تعالى. وكتب الداعية زيشان غورايا: لقد تربى شباب كثيرون على يد المرحوم، ونتيجة تلك التربية نوفق اليوم لخدمة الجماعة كدعاة في شتى البلاد، وبسبب تربيته تعلمنا حب الخلافة ونرى روح الطاعة فيها تنمو وتزداد. وقال السيد آصف خان سكرتير الأمور الخارجية بجماعتنا في كندا: جئت إلى منطقة فان حين كان عمري 13 عاما، وكان حوالي 12 بيتا للأحمديين حول مركز الجماعة آنذاك. كانت معلوماتي عن الجماعة قليلة جدا، وعاملني المرحوم نسيم مهدي كوالد وصار معلمي. كان يلعب كرة السلة ويثقفنا بتعاليم الجماعة. عندما كبرت وبلغت سن البلوغ والعقل، بدأ المرحوم يعطيني بعض المهام ويأمرني بالتواصل مع الساسة بشأنها، وهذا الأخ لا يزال ينجز أعمال الجماعة على أحسن وجه بفضل الله تعالى. ويتابع هذا الأخ ويقول: وقد نلت تربية كل هذه الأمور من المرحوم نسيم مهدي. وكتب السيد ميرزا مغفور أحمد أمير الجماعة بالولايات المتحدة: وفق الله تعالى المرحوم لخدمة الجماعة بصفته الداعية المسؤول ونائب أمير الجماعة بالولايات المتحدة، وقد أحسن القيام بأعماله. قام بالجولات في شتى الولايات ساعيا لتنظيم أعمال الدعوة لكي تتم على ما يرام. وخلال هذه الفترة وفق الله المرحوم لنشر دعوة الإسلام الأحمدية في الولايات المتحدة بواسطة وسائل الإعلام وشتى الوكالات، كما وفقه الله تعالى لإقامة فرع الجماعة وإنشاء مركزها في المكسيك على ضوء تعليمات الخليفة. وكتب السيد وسيم سيد سكرتير التبليغ بالولايات المتحدة الأمريكية: كان ينشئ مع الجميع أواصر المحبة والمودة، وكان البادئ في ذلك، وكان يجيد الاستعانة بكل واحد في سبيل خدمة الإسلام. بعد قدومه إلى الولايات المتحدة الأمريكية جعل الفعاليات المنعقدة بمناسبة 11 من سبتمبر كل عام وسيلة ناجحة لنشر تعاليم الإسلام، وقام بحركة نشر سيرة النبي صلى الله عليه وسلم بعقد مؤتمرات بعنوان محمد رسول السلام والمسلم من أجل الحياة، ووزع كتاب حياة محمد على نطاق واسع على الذين كانوا يحضرون محاضرات المرحوم. كما قام المرحوم بحركة المسلم من أجل الوفاء، وألقى المحاضرات في شتى الجامعات، وقابل المسؤولين الحكوميين المحليين وأطلعهم على تعاليم الإسلام.
وتحدث حضرة الخليفة الثالث مرة في خطابه في الجلسة السنوية عن الجهود الدعوية المبذولة من قبل مركز دعوة الجماعة في سويسرا، وذلك في سياق الحديث عن إعداد مناشير تعريفية للجماعة. وذكر في خطابه خاصة تفاعل المرحوم نسيم مهدي السريع بهذا الصدد، فقال: تسكن في جبال سويسرا 3 قبائل تعيش على تربية المواشي، ولكل منها لغة مختلفة، وعدد بعض هذه القبائل 28,000 وبعضها أقل من ذلك عددا. فقام نسيم مهدي بعد استشارتي بنشر المناشير بلغة القبيلة التي عددها 28,000، وهكذا أوصل إلى كل بيت في تلك المنطقة 8,000 منشور، جزاه الله خيرا. فقامت هناك ضجة، وكتبت جريدتان نقدا شديدا على ذلك، فقلت: الحمد لله، لقد دعونا جيدا لنسيم مهدي بسبب ذلك، لقد وزعت هذه المناشير بعدة آلاف. هذا هو التقرير الموجز الذي قدمه حضرة الخليفة الثالث في الجلسة السنوية عندها. تغمد الله المرحوم بالمغفرة والرحمة، ورفع درجاته وأسكنه عند قدمي أحبته، وألهم أولاده وأرملته الصبر والسلوان، ووفقهم للاستمرار في فعل الصالحات التي كان يقوم بها، وأن يعيش أولاده أيضا متحلين بشيمة الوفاء كما عاش المرحوم. والذكر التالي هو للعزيز محمد أحمد شارم من ربوة. لقد توفي هذا الطفل إلى رحمة الله في 16 من عمره. إنا لله وإنا إليه راجعون. كان محبا فدائيا للخلافة، بشوشا محبا للجميع، سباقا في دفع التبرعات في شتى الصناديق، وملتزما في فعاليات الجماعة وبرامج التنظيم الفرعي للأطفال. لقد انخرط في نظام الوصية بفضل الله تعالى في هذه السن الصغيرة، ومن أقاربه المفجوعين والداه وأختاه ألهمهم الله جميعا الصبر والسلوان. والذكر الثالث هو للمرحومة سليمة قمر زوجة المرحوم رشيد أحمد، حيث توفيت في 16 من مايو. إنا لله وإنا إليه راجعون. كانت منخرطة في نظام الوصية بفضل الله تعالى. دخلت الأحمدية في عائلتها على يد صحابي المسيح الموعود عليه السلام حضرة وزير الدين من قرية مكيران، ناظر المدرسة في كانغرا، وهو جد والد المرحومة تشودري محمد صديق. كانت تشودري محمد صديق حائزا على شهادة مولوي فاضل ومن صلحاء الجماعة، وقد وفق لخدمة الجماعة طويلا بصفته مدير مكتبة الخلافة المكتبة، وبصفته الرئيس العمومي لربوة. وكان لتشودري محمد صديق والد المرحومة سليمة قمر شرف نصب الخيام في أرض ربوة والمبيت هناك في أول ليلة عند إنشاء هذه المدينة، وذلك بأمر من الخليفة الثاني رضي الله عنه. نالت المرحومة تعليمها الابتدائي في ربوة، ثم حازت على شهادة الماستر في اللغة العربية من كلية تعليم الإسلام. وفقها الله تعالى لخدمة الجماعة في مختلف الشعب والأقسام مدة طويلة، حيث خدمت بصفتها السكرتيرة العامة للجنة إماء الله المحلية بربوة من عام 1972 إلى عام 1982، ثم خدمت كمديرة مكتبة أمة الحي من عام 1982 إلى 1987، ثم خدمت كرئيسة تحرير لمجلة مصباح مدة 31 عاما من عام 1987 إلى 2018، وأجادت في تحرير وإدارة هذه المجلة في هذه الفترة رغم الظروف غير المواتية. كانت المرحومة طيبة السيرة جدا، وكثيرة العبادة والدعاء، وبسيطة الطبع،
كانت تداوم على صلاة التهجد إضافة إلى النوافل الأخرى عند الضحى والإشراق، وكانت شديدة الإخلاص والوفاء مع الخلافة الأحمدية. كانت صبغة الدعاء هي الأبرز في كل جانب من جوانب حياتها. كانت تملك طبعا ملائكيا تعامل الجميع بالمحبة والمودة ولا تسخط على أحد. تغمدها الله بالمغفرة والرحمة ورفع درجاتها ووفق أولادها على الاستمرار في صالح أعمالها. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.